السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ بخير، كنتمنى تكونوا بخير. مرحبا بكم في فيديو جديد على قناتي، قناة ام سلطان اللي كتبيع السلع المستورده من اوروبا، يعني السلعة ديال برا مستعملة وكي نقية وكاين اللي كيكون باقي جديد. كيف ما كتشوفوا معايا راه الفيديو كله كيوضح لكم يعني السلعة كيفاش دايرة. كنتمنى كيف العادة الفيديو يعجبكم، كملوا معايا الفيديو حتى الاخير، وكيف العادة ما تنساوش تتابعوا القناة وتفعلوا الجرس باش يبقى يوصلكم اي جديد اللي كنحاولوا نجيبوه لكم. كنتمنى سلعتنا تكون عند حسن ظنكم وتعجبكم وتلقاوها يعني كيف ما كتبغيو ان شاء الله. تابعوا معايا الفيديو حتى الاخير، راه كاين الجديد كيف قلت لكم كنديروا لكم في اول فيديو، واللي كيكون باقي شوية من السلعة اللي فاتت راه كيكون في اخر فيديو على شكل تصاور. المهم راه كلشي كنديروا لكم في التفصيل في الفيديو، كملوا معايا الفيديو حتى الاخير. وعندي لكم هاد les panini كيف ما كتشوفوا معايا، هادو راه بانيني شوايه، شي حاجة اللي باقا مزيانه باقا نقية. هادي la marque ديال برانسيس، هادو راه ديال برا. كاينه هاد la marque ديال تيرموزيتا، هادو راهم بانيني شوية باقيين نقيين بزاف كيف ما كتشوفوا معايا. هادي حتى هي ها هما بانيني شوايه، تقدر تستعمليهم على شكل شوايه. هادي حتى هي ها هما شي حاجة اللي مزيانه ونقيه. كيتحيدوا ليهم هادو، يعني الا بغيتو تنيطواييهم راه كيتحيدوا، شي حاجة زوينة الصراحة. وعندي لكم هاد الشوايات كيف ما كتشوفوا معايا باقيين نقيين، ها هي la marque ديال هادي، فيهم نيفوات، يعني هذيك تطلع الا بغيتو تكون بعيدة على العافية اولا قريبه للعافيه تقدروا تحولوها. هادو راه كيدار فيهم الماء، كيدار فيهم الماء لتحت على حساب ليدام. وكاينه هذه بكرتونه ديالها حتى هي راه باقا نقية، ها هي الكرتونه ديالها، شي حاجة اللي مزيانه. وكاينه هاد الشوايه الاخرى، هذه يلاه جات، هذه راه مازال جديدة ما عمرها تستعملات كيف ما كتشوفوا معايا. la marque ديال سيفيرين ها هي، هذه كيدار فيها الماء direct، هذه كلها حديد، يعني كلها حديد، شي حاجة اللي مزيانه كما كتشوفوا معايا، يعني جديدة ما عمرها تستعملت. وعندي لكم هذا الفران، هذا راه فيه الفرفاره وفيه البوله، الحجم ديالو ما كبيرش وما صغيرش، الحجم ديالو يعني moyen، ما لقيتش السنتيم تقريبا، راه فيه شي جوج شبوره كما كتشوفوا معايا، باقي نقي، الخدمة راه خدام مزيان. فيه جوج دجاجات من هنايا، الدجاجات مضوبلين، المهم شي حاجة راه مزيانه، فران يعني ديال الطياب، يطيب اي حاجة. كاينه هاد نيسبريسو، هادي راه la marque ديال فيليبس، هادي راه جديدة ما عمرها تستعملات، حنا اول essayage درناه راه تلقاو في داك الفيديو السابق هو اللي درناه حنايا. هادي double capsule، يعني كتهز كابسول اللي standard وكتهز الكابسول الكبيرة بحال هاد الشكل كيف ما كتشوفوا معايا، يعني هادي ال normale وهادي الكبيرة، شي حاجة اللي واعرة. ها هي يعني ما عمرها تستعملت، نقية جديدة ماشي نقية كيف ما كتشوفوا معايا. المهم اللي بغاها راه يدوز عندي الخاص. وكاينين هاد نيسبريسو الشكل الاخر، هادو la marque ديال ديلونغي، شي حاجة اللي واعرة، شي حاجة اللي nouveau، هادو من اخر ما كاين. ها نتوما كيف ما كتشوفوا معايا، يعني النقاره ما نهضروش عليه، راه بحال جداد، يعني راك بحال واخدين جديد، شي حاجة اللي نقية بزاف، الشكل ديالهم صراحة زوين. ها هو كيف ما كتشوفوه معايا بالكويسات ديالهم، يعني complet كلشي ليهم نقيين، الخدمة ما نهضروش عليها. واللي بغى شي حاجة يدوز عندي الخاص، ومرحبا بالجميع. اثمنه راه قابله للتفاوض، يعني اي ثمن غنقولوا لكم في الخاص راه الا بغا نقص لكم شوية فيه. وكاين هذا الشكل الاخر حتى هو في نيسبريسو، هذه راه تقريبا باقا جديدة، غتكون مستعملة مرة جوج، مهم باقا جديدة بكرتونته، يعني النقا ما نهضروش عليه. la marque حتى هي ديال ديلونغي كيف ما كتشوفوا معايا، ها هي الهي، ها هي، يعني حتى هي راه من les nouveaux، زوينة الصراحة. المهم اللي بغى شي حاجة يدوز عندي الخاص. وعندي لكم هاد machine à café automatique، la marque ديال فيليبس، اوتوماتيك يعني كطحن الراس القهوة، كدير فيها القهوة حبوب، كطحن كتعصر القهوة وكتفيض هذه حتى الحليب، يعني هذه من اخر ما كاين حتى هي. كتقدر دير الحليب هنايا كتفيضوا لراسها. انا نقدر نحاول ندير لكم فيديو مفصل عليها باش طريقه الخدمة ديالها. المهم هي راه باقا تقريبا جديدة كيف ما كتشوفوا معايا، راه نقا بزاف، راه باقا بحال جديدة. ها هي بلاصة القهوة فين كدار، يعني فين كدار حبوب باش كتطحن، ال réglage ديال الطحانه. وهذه هنايا كيدار الماء، بلاصة الماء. المهم شي حاجة اللي مزيانه، كدير الكابوتشينو والاسبريسو وكدير spécial، كطحن. هذه فيها واحد l'option ديال انها كت nettoyer راسها، فيها واحد ال programme ديال ان ال vidange كت nettoyer راسها، كلشي كدوز عليه يعني اوتوماتيك. المهم شي حاجة اللي واعرة و nouveau. وكاين هاد المصلوح la marque ديال روينطا، هادو من هادوك الشكال الاخرين حتى هما نقي، خدام مزيان بال vapeur، يعني كيخدم بال vapeur كما كتشوفوا معايا، نقي بزاف، شي حاجة اللي مزيانه وزوينه. هاد Maxi Cosi هذا siège auto ديال les bébés، بالنسبة اللي باقي عنده وليد صغير كيبغي يديه معاه في الطوموبيل ولا شي حاجة، عنده هاد اللعيبة كتهبط وكتطلع على حساب الشمس ولا شي حاجة. وكاينين معاه حتى هادو اللي كيحميو راس ال bébé، يعني وهذه كتهبط وكتطلع على حساب يعني l'âge ديال ال bébé. الشكل ديالو راه زوين وشي حاجة مزيانه الصراحة. هادشي كيف كنقول لكم السلعة راه كلها سلعه برا، يعني راه ماشي ديال البلاد، راه باقية مزيان، ما فيه zéro défaut، شي حاجة اللي مزيانه. هاد aspirateur كيف ما كتشوفوا معايا la marque ديال Electrolux، شي حاجة مزيانه حتى هي بالعصا ديالها بكلشي ليها، زوينة الصراحة، كت aspirer مزيان. اللي بغات تدوز عندي الخاص. بالنسبة للسلعة اللي كتكون مازال ما كنبغيش نكثر عليكم الفيديو، كنديرها لكم على شكل صور. مازال كاين هاد المقيلات كيف ما كتشوفوا معايا، هذيك الفوقانيه الكحله راها جديدة، الاخرى inox، وهاد l'orange ثقيلة وزوينه وكبيره. كاين هاد les aspirateurs هنا، هاد aspirateur اللي فيها الخزي noir والبيضة nettoyeur ديال الارض، شي حاجة اللي واعرة و nouveau اخر ما كاين. باقا كاينه هاد المشايه حتى هي ديال البنيوتات، هذه حتى هي شي حاجة مزيانه وصحيحه، ماشي بحال هذوك الخفافات. كاين هاد ال trottoir حتى هو راه مشايه la marque ديال شيكو. مازال كاينه هاد المقيله ديال المسمن اولا شوايه اولا حنا كنستعملوها في اي حاجة. كاينه حتى هاد الشكل الاخر حتى هو، هادو هما اللي مازال، واخا كتكون فيهم خريبيشات راه ما كيأثروش على الطياب، ما كيلصقوش. كاينه هاد ال friteuse اللي كيف ما كتشوف معايا راه مازال تقريبا جديدة، تقدر تكون مستعملة غير مرة، مازال كرتونته، الحجم ديالها فيها ايترو. كاينه حتى الاخرى اللي حداها الحجم ديالها صغير، يعني ما كيهزوش الزيت بزاف. وكاينين هاد الجوج اللي على اليمين الحجم ديالهم كبير. عندي لكم هاد الكاط la marque ديال زارا، النمرة ديالو 38، شي حاجة زوينة. وكاين هاد ال castrer هذا راه électrique، كلهم خدامين فيه، شي حاجة مزيانه. كاينه هاد الكابسوله، هاد نسبريسو ديلونغي la marque ديال ديلونغي. مازال هاد les aspirateurs تا هما شي حاجة مزيانه. وكاين هاد السخان ديال الضو شوفال، يعني شوفاج. وكاين حتى ديال الزيت ها هو غنوري لكم. مازال هاد الكاميله تقريبا راه الحجم ديالها طويلة يعني غارقة. وكاينين هاد الطحانات ديال القهوة كيف ما كتشوفوا معايا، وكيداروا حتى الطحانات ديال العطريه. مازال هاد ال hachoir غير اللي على اليمين، اما الابيض مولينكس وسطاني تباع. كاين هاد المصلوح الطراب، المصلوح الاخر درتو لكم في فيديو مفصل. كاين هذاك المصلوح الثاني وداك الطراب، وهذا السخان ديال الزيت الصغير اللي قلت لكم. كاينه هاد العصاره ديال القهوة اللي كيف ما كتشوفوا معايا تقريبا حتى هي باقا نقية بزاف. وعندي لكم حتى البريسات ديال الشعر اللي كيف ما كتشوفوا معايا راه عندي منهم بزاف، انا غير كنحط لكم غير شي وحدين، يعني اللي بغات شي حاجة دوز عندي الخاص وغادي نوريها كاع هذوك اللي عندي. راه عندي ديال الكيراتين، ديال البروتين، عندي les marques عالميين، يعني شي حاجة اللي top على ضمانتي في التصاويب. مازال هاد ال poussettes كاينه ديال البنيات، شي حاجة الصراحة اللي زوينة بزاف. كاين سوشوارات حتى هما، كاين la marque فيليبس، تيرموزيتا، ريمينغتون، شي حاجة اللي زوينة. ومازال كاين هاد ال micro-ondes. المهم هادشي اللي كاين هاد الساعة. كنتمنى يكون الفيديو عجبكم ونكون ما طولتش عليكم، وكنتمنى حتى السلعة تكون عجباتكم. المهم تلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله مع سلعه جديدة ومع حوايج اخرين ان شاء الله جداد. بسلامه عليكم.